مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض وصفة كتير طيبة من المطبخ البولندي. بيحبوها الكبار والصغار، واللي هي خبز البابكا، أو مثل ما بيقولوا له خبز الجدات. أصل هالتسمية إجا من اسم عجوز كانت أول من عملت هالخبز، وكمان بيسموه بالخبز الحنونة نسبة لكمية الطراوة اللي بتتميز فيها العجينة وقديش بتدوب بالتم. عادة بتتم صناعة هالخبز بإضافة المكسرات المختلفة عليه مع القرفة والسكر، أو بإضافة الشوكولا، وهذا اللي رح نعمله اليوم بإضافة النوتيلا الغنية عليه. ولهيك خلينا نروح مع بعض ونشوف شو محتاج هالطبق الطيب من مكونات ومقادير. محتاجين طحين، حليب، سكر، زبدة، بيضة، وآخر شي الخميرة الفورية. بالبداية محتاجين 200 جرام من الزبدة، بنضيف عليهم نص كوب من السكر وكاسة ونص من الحليب الدافي. باستخدام هالمضرب بنباشر بالتحريك لحتى تذوب معنا الزبدة والسكر بفعل الحليب الدافي. بنضيف بيضة واحدة وبنحرك، وبمجرد ما اختفت معنا البيضة بنضيف معلقة كبيرة من الخميرة وبنستمر بالتحريك. وآخر شي بنضيف كوب من الطحين مثل ما شايفين، وبنضل نحرك لتختفى معنا كاسة الطحين على الكامل. بنوقف ونضيف بقية مقادير الطحين اللي هي 4 كاسات، يعني محتاجين 5 كاسات طحين. باستخدام مضرب العجين بنباشر بالعجن على سرعة منخفضة، وبعدين بنزيد السرعة لتتشكل عنا عجينة طرية مثل ما شايفين. طبعا بنضلنا نعجن فيها من 5 ل8 دقايق لحتى نحصل على هالنتيجة. بنغطيها وبنتركها لتخمر ويتضاعف حجمها. وهلأ بنشيك على عجينتنا وبنلاحظ كيف ارتاحت وتضاعف حجمها مثل ما شايفين، وصارت جاهزة معنا لمرحلة التشكيل. هلأ بالبداية بنقسم العجينة لقسمين، قسم نشتغل فيه هلأ والقسم الثاني رح أعملكم فيه فيديو قريب إن شاء الله. أول شي بنفرد العجين على شكل مستطيل مثل ما شايفين، وبعدين بنضيف كمية النوتيلا اللي بنرغبها. بنباشر بلفة من تحت على شكل رول بهالطريقة. بنحاول ما نشدها كتير حتى ما تضل معجنة، وبنفس الوقت ما نتركها مرخية مثل ما شايفين. بنلفها وبنسكر أطرافها، وبنحاول نمسدها لتكون بطول وعرض واحد. بنقصها بالنص بهالشكل، وبنترك من فوق بحدود 2 سنتي من دون قص، وبعدين بنحاول نلفها على بعضها بهالطريقة وبنبرمها وبنعملها مثل الكعكة. طبعا بنكون محمين الفرن بهالوقت على أعلى درجة حرارة، وبنتركها لتختمر مرة تانية ويتضاعف حجمها، وبعدين بنحطها بالفرن. بمجرد ما تستوي وتاخد لون ذهبي من تحت بنحمر وشها مثل ما شايفين، وهيك بتكون حاضرة معنا للتقديم. وهلأ بنحاول نحطها بصحن التقديم بمساعدة ورقة الزبدة، لأنه مثل ما قلت لكم هي طرية كتير، وبنسحب ورقة الزبدة من تحتها بهالشكل، وهيك بتكون حاضرة معنا. ما تتخيلوا قديش ريحتها شهية، ريحة البيت شوكولا. منظرها بشهي مرتب مثل ما شايفين. طلعت أكتر من رائعة، طبعا طرية بشكل غير طبيعي. هي قلبها من جوا. يفضل انه ما تتقطع الا بعد ما تبرد تماما لانها كتير طرية، بس انا عندي بالبيت ما صبروا فاضطريت اقطعها مثل ما شايفين. وحابة اقول شغلة، انه عادة خبز البابكا بيعملوه بقالب التوست، فبيبقى على شكل مستطيل، بس انا مو متوفر عندي فعملتها على شكل لفافة، يعني هذا بيرجع لكم. وكمان عادة بس تطلع من الفرن بيرشوها بسكر بودرة، او بيعملوا لها قطر بسقوا وشها فيه
لحتى يعطيها لمعة وحلاوة زيادة. بس أنا بصراحة اكتفيت بحلاوة النوتيلا، مو محتاجة أكتر، وهذا الشي بيرجع لكم لو بتحبوا. وهيك وصفتنا لليوم بتكون خلصت. بتمنى تكون عجبتكم. ما تنسوني من اللايك والسبسكرايب وضغط زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح أعمله إن شاء الله. باي باي.